يا رب عفوك يا الكريم الواحد الفرد الصمد. يا رب جودك يا عظيم المد علام السدود. الطف بنا يا رافع السبع الطباق بلا عمد. واغفر لنا يا الدائم اللي ما عليك أمر يكود. يا رب لا ضاقت علينا السبت هونها لحد. يا رب لا مالت تعدلها ولا شحت تجود. يا رب لا كثروا عصابات البلد تحمل بلد. واحفظ ولاة أمر الحدود اللي يحرسون الحدود. واصلح بطانتهم وزدنا فالعتاد وفالعدد. واجعل لنا بعيون الأعداء هيبة وشان وصمود. يا رب لا تجعل العدوان النبي صيب وتلد. واحفظ خرايطنا من أطماع النصارى واليهود. يا رب تطمس من عربنا سالفة تفرق تسد. واعصم بعضنا من قوانين الذيابة والسود. وافطن لنا لا غرب ودينك إخباث المعتقد. وافزع المسجدنا وأهلنا اللي على حد القرود. وعد العوج عبد الودود اللي تبع عبد الصمد. واهده بعد عبد الصمد ما غرر بعبد الودود. يا رب علم النافع ورزق يقربنا الرغد. يا رب فعل صالح وذكر على الدنيا يسود. ولا العيون الحاسدة يا رب يا مال الرمد. ولا اليدين العابثة يا رب يا مال القيود. ولا النفوس الخاينة يا رب يا مال اللحد. ولا القلوب الحاقدة يا رب يا مال الوقود. يا رب تحينا على عز إلى متنا خلد. يا رب ترزقنا القناعة في البنون وفي النقود. يا رب لا صاحت لك العاقر تسوق لها ولد. وإن يبست كبود الأرامل يالله تبل الكبود. واغدق علينا من تباشير السكينة والسعد. واعمر جميع بيوتنا بخت الودود اخت الولود. واكشف مصيبة عانس انطاحت بحبل من مسد. واعتق مصير ما يبالي فيه طماع جحود. واقسم لها من زود فضلك ما يزول بها النكد. واجعل جميع أيامها بيض عقب ما هي بسود. واسند يدين الغادة اللي تنتظر ظل وسند. واسعد عيون العازب اللي ما دخل بيته عنود. واردع هوانا لاشتهينا قرب غضة النهد. واخذ بيدينا لا دعتنا المايسات من القدود. واشدد من أزر اللي تغيب عنه خله وابتعد. واستعذب الغربة بعين المغترب حتى يعود. وافرش على أرض المسلمين المرزمات من الرعد. واسقى الحيام الضاميات اللي تشفق للعدود. يا رب تجعل خاتمتنا خير لا قل الجهد. واعبر بنا دار الزوال ودلنا دار الخلود. واسبق على الحيين منا نعمة تجلى الكمد. واكتب الموتانا على حوض النبي الهادي ورود. وارفق بهم واغسلهم من الثلج والماء والبرد. واستر عليهم من عذاب القبر في ضيق اللحود. واستر عليهم من عذاب القبر في ضيق اللحود.